يا فهد شد حيلك يا الحزام الجويد، الشهيب ازهله وابو عاصم سنعه، يا ابن الاجواد خل الحرب عنا بعيد، القبيل السوى والحبل لا تقطع، القضية بسيطة كل ابوها قصيد، كل ما ضاق صدرك ردها للساعة، كل ما ضاق صدرك ردها للساعة، أكثر الناس ما ندري وش اللي يريد، يا فهد حط لك في العاصمة مزرعة، ودي انشدك ويشان هو لقبك الجديد، وانت قدمك من الروس الكبار أربعة، العصايم يشفوح خير ربي يزيد، بطن حمدان عشرك يا سما تشبع، لا تنشد عن اللي في القبيلة وحيد، ولا سامي لا ترتب في المطبعة، كم سقيتك سمن بري ولا تستفيد، وابن طمحي تردنا حاجة تنفع، لا تزعني يا شيلك وجل السعيد، الشنب كفوي للكرسي ما حد يمنعه، كل قلب يعلم غاري قلب البليد، الذكي يقتنع والخبل من يقنع، ابن عمي رصيدي وانت مالك رصيد، اخفض الصوت بين الناس لا ترفعه، فيك صملة شجاع وفيك زمرة عبيد، ماري لا تقتل الهاجس ولا تنزعه، ماري لا تقتل الهاجس ولا تنزعه، بغيت الحقيقة والكلام الأكيد، ما بقي غير ضرس ودينا نقلعه، لو نكلبشك ما نلقى لرجلك قيد، ليت عيضه عزمك وجاب قيدك معه،
شقيتكم ما البشت من يرقعي في رجولك حديد وفي يدينك حديد ودي ارميك بين سدير والمجمع والله اني ما اجيب الا الكلام المفيد ماري عوضي حسب كلمة موجعة والله ان انا بفرقك فرقك عيد لا نحس الرفيج بكلمة تجزع ما معك خاتمه ما غرته بدهبيد على كيد انك اللي ضعف المعمعة يا حوار الشقا يعزلك خابط البيد تترك الديس وتعود على المرضى بيت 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 واحد طالبك بيت تفضل تفضل ما شاهد من ثبيت وشاهد من خديد لين سووا بعقل الادمي زعزعه